مساء الخير، اهلا وسهلا بحضراتكم. حلقه جديده مع حسن الهلال، ونبدا الكلام زي ما تعودنا بالصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم. حابب ارحب بكل الناس اللي اشتركت الفتره الاخيره في قناتنا التانية، يا رب دايما نكون على قد الثقه. وبقول لكل متابعينا في كل مكان يا اهلا وسهلا بيكم، دايما منورينا وتعليقاتكم دعمنا. ولو اول مره حضرتك تنورنا بدعوك اللي انت تشارك في القناه، فعل زر التنبيهات علشان يوصل لك كل جديد. ما تنسوش تعملوا لايك للحلقه دي لو عجبتكم، اعمل ديسلايك للحلقه لو ما عجبتكش. الاختلاف في الاراء لا يفسد للود قضيه. والنهارده هنتكلم في ايه؟ بنتكلم في بكاء الفنان تامر حسني على احد مسارح الكويت بعد اغنيه ارجع لي. هل ده بمثابه الحنين على زوجته بسمة بوسيل وبعد موضوع الانفصال؟ وكمان معانا اقوال حسن شاكوش من النيابه واعترافات خطيره جدا، وفي مبادرات للصلح. بعد الكلام اللي اتقال ده كله، هل تعتقد ان يكون في صلح ما بين حسن شاكوش وريم طارق؟ ده اللي هنقول تفاصيله في حلقه النهارده. نبدا الموضوع بالخبر البسيط اللي معانا، او اللي هو حفله تامر حسني، وتم استقباله بالكويت. بصراحه استقبال اكتر من رائع للسوبر ستار تامر حسني لإحياء حفلة كانت موجودة هناك، وتفاعل معاه الجمهور. وبصراحة كان حاضر الحفلة دي يعني آلاف من محبين تامر حسني في كل مكان. يشهد الفنان تامر حسني الفترة الأخيرة بعد انفصاله نشاط كبير في الحفلات، بعد كمان إحياء الحفل السوبر في الامارات. بس ما اثار الجدل واللي لفت الانتباه هو تاثر الفنان تامر حسني وهو بيقول ارجع لي انا قلبي معاك مش قادر انسى هواك. تاثر فعلا بجد وبكى تامر حسني على المسرح وهو بيختم الاغنيه دي، وتتفاعل مع اللحظات دي الكثير من رواد السوشيال ميديا، وناس كتيره نقلت الفيديوهات بتاعه تامر حسني وهو على المسرح وهو متاثر، على اساس ان دي مسج ورساله بيوصلها لطليقته بسمة بوسيل بعد موضوع الانفصال. وقبل موضوع الحفله مباشره تامر حسني كان موجود مع زوجته في حفله عيد ميلاد بنته اللي فاجئهم وحضر معاهم، وكان في ستوريز كتيره وكان في فيديوهات نزلت من الحفله دي. بصراحه كنا شايفين العلاقه الطيبه رغم الانفصال ما بين الاثنين، ولكن مصلحه الابناء وان هم ما يحسوش اللي في حاجه كبيره حصلت ده كان شيء مهم جدا. ولكن هل انت شايف اللحظات دي وبكاء تامر حسني شيء من التمثيل بما انه راجل شاطر في الكلام ده، ولا فعلا دي مشاعر حقيقيه؟ وطبعا احساسه بقى ان هو ضاعت من ايده حاجه كبيره، وده احساس طبيعي لاي زوجه او اي زوجه بعد موضوع الانفصال. العشره فعلا ما تهونش يعني غير على ولاد كذا. المهم عزيزي المتابع ننتقل للموضوع الثاني. حسن شاكوش تم توجيه بعض التهم اليه من زوجته ريم طارق بطردها من بيت الزوجيه، وكمان التحفظ على المنقولات او حتى القائمه بتاعت المنقولات وبعض الشيكات، وده اللي اتقدمت فيه ببلاغ ضد حسن شاكوش. استدعته النيابه للتحقيق، فكان نص اقواله رغم الفيوسات ورغم الحاجات الكتيره اللي انتشرت اللي اثبتت فعلا ان حسن شاكوش كان على علم ان مراته كانت متزوجه قبل كده، ولكن هم دلوقتي قدام مصيبه كبيره معذره لللفظ، ولكن دي الحقيقه، لان هم متهمين بالتزوير في اوراق رسميه. فكل واحد بيعمل اللي عليه عشان خاطر ينجو من التهمه الكبيره دي. طبعا وثيقه الزواج او عقد الزواج مكتوب فيه البنت البكر الرشيد على الزوجه. في الفيديوهات اللي اذعناها للحظه الاشهار كان برضو المأذون بيقول البنت البكر الرشيد، والدها كان قاعد، الزوجه كانت قاعده، اهلها واهله وكلهم كانوا عارفين الموضوع وكانوا مخبيين. على من تعود هذه العقوبه او مين المتحمل لموضوع التزوير ده اللي اسرع بيه حسن شاكوش واتهم مراته بالتزوير وان هي خدعته في انها كانت متزوجه قبل كده. وده نص اقواله اللي قاله: ليه طردت مراتك من بيت الزوجيه؟ فقال انا اكتشفت بعد ما اتجوزتها ان هي كانت متزوجه ومحدش قال لي على الموضوع ده. هم عارفين اللي حسن عارف، بس طبعا الادله والاثباتات، وهو بيلعب على حته اللي انا اطلع نفسي من جزئيه التزوير دي، لان اعترافاته شيء مهم جدا، والكلام اللي هيقوله هنا مرتبط بالقضيه اللي رفعها الناحيه الثانيه على زوجته بالتزوير او ادلاء معلومات مغلوطه للمأذون في كتب الكتاب، لانها زي ما مقدمه في بلاغات هو مقدم فيها برضو بلاغ التزوير ان كمان البطاقه او الهويه الشخصيه او بطاقه الهويه الشخصيه بتاعتها لسه مكتوب انسه. ففي حاجات، في حبه ادله مستند عليها حسن شاكوش في ان هم خدعوه، ان هم ما قالوش الحقيقه.
وطبعا كل الاجتهادات اللي موجودة على السوشيال ميديا حاجة، والتحقيقات اللي بتتم وأدلة تكون مادية ملموسة دي حاجة تانية خالص في القضايا دي. كل واحد معاه أو كل طرف معاه محامي بيحاول يقول اللي عنده على السوشيال ميديا، ولكن القضاء للأدلة بعيدة عن حوارات السوشيال ميديا تماما. لكن في أنباء عن أن الموضوع عايزين يتم تسويته ما بين الاتنين، هل يتم الصلح ولا الانفصال بصورة هادئة والتنازل عن كل حاجة؟ طيب ولو اتنازلوا قضية التزوير دي مين اللي هيشيلها في وقتها؟ بعض المواقع نشرت اللي فيه مبادرات بالصلح ما بين الاتنين، وده لو رجعنا لمداخلة والد الزوجة والد ريم طارق مع الإعلامي عمرو أديب في برنامج الحكاية اللي بيذاع على الMBC، وكان قال له لو في صلح يعني ايه الدنيا بالنسبة لكم؟ فقال الراجل وقت الصلح ساعتها هيكون في حسابات تانية. يعني الراجل ما قفلش الباب على الصلح، رغم انه قبل الكلمتين دول بالظبط كان لسه بيقول انتوا المفروض تهنوني، مش يعني تواسوني على الحاجة دي ولا تقولوا لي ايه اللي حصل، احنا الحمد لله اللي ربنا نجدنا من الشخصية دي. وحسن شاكوش احنا ما كناش نعرفه قبل الزواج، وصدمنا بعد طبعا ما اتجوز والبنت اكتشفت كل الامور والكواليس اللي بتحصل من حسن شاكوش ده، وان هو لا يطاق في العيشة معاه. طبعا كلام متناقض واحداث متناقضة كتيرة بتظهر قدامك يعني على السوشيال ميديا بعيدة عن القضاء. لما اضطر والد الزوجة يعترف اعتراف كامل بانها كانت متجوزة قبل كده، وده بعد ظهور طليقها الاولاني. في ناس متعاطفة مع طليقها على اساس ان هو اتضحك عليه من ريم طارق وعيلتها، وفي ناس بتقول ان هو طبعا كارت ومحروق كمان كان استعان بيه حسن شاكوش او متواطئ مع حسن شاكوش عشان يعمل بلبلة ويشوه سمعتها ويطلع في الترند ده برضو يتكلم كلمتين او يساومهم على التنازل من القضايا اللي رافعينها على الزوج الاولاني وبعض المستحقات للزوجة اللي ما اخدتهاش لغاية دلوقتي. يظل طبعا الترند ده بيشغل منصات التواصل الاجتماعي، والاحداث اللي فيه لغايه دلوقتي ما انتهتش، والى ان تحسم الامور هنوفيكم اكيد بكل الاخبار على قناتنا التانية. فلو انت مشتركتش او نسيت الاشتراك ما تنساش الاشتراك معانا، فعل زر التنبيهات علشان يوصل لك كل جديد. الى هنا نكون وصلنا لنهاية الحلقة دي. انا بتمنى ليكم دوام الصحة والسلامة والعافية، واشوفكم في لقاء اخر يتجدد بمشيئة الرحمن مع حسن الهلالي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.